احتفاءً بأصحاب الهمم واستلهامًا لإرادتهم وعزيمتهم وقدراتهم يلي بتحقق المستحيل. رح نشوف 4 حلقات جديدة ضمن السلسلة الوثائقية بسنتها الثانية بتكليف وإنتاج مجموعة أبو ظبي للثقافة والفنون يلي بتسلط الضوء على أصحاب الهمم، أصحاب التجارب والإنجازات الملهمة بالمجالات المهنية المختلفة، وبتحتفي بتميزهم بالصحافة والموسيقى والرياضة والكتابة وأدب الرحلات. مرحبا. الصراحة أنا عم بشعر بكتير من الفرح بالإضافة للفخر واعتزاز إنه قاعد رح نكون نحن مع بعض مش بحوار، بحديث من القلب للقلب، شابة إماراتية نورا البلوكي اللي بتأثر فيي كتير بالمجتمع بكتير عالم، للظروف اللي مرقت فيها، للصعوبات، للتحديات، بس قدرت إنه توقف من الوجع، قدرت إنه هيك تخلق فرح وأمل للناس وإيمان عندها إياه كتير كبير. نورا، مرحبا. مرحبا. أنا بمسيرة إعلامية متواضعة مرقت فيها، بس بحس وبشعر إنه أقعد مع ناس مثلك بعد في كتير إنه تعطيني وكمان تعطي الناس يلي عم بيشوفونا. آه، أنا بعرف إنه أنت هيك كان في استثمار من الوالد الله يرحمه ومن أمك يطول بعمرها لهلا، استثمار بالعائلة للانفتاح للحوار على طول، للتلاقي. كيف هيدا الموضوع بالبيت كان موجود عندكم على طول متلاقيين مع بعض لحتى تحكوا الناس تتقبلوا الناس؟ حوارات لو شو ما اختلفت الثقافات والتقاليد، كيف كانت هالتربية بالبيت؟ آآ أهلين أستاذ توني. أعتقد إنه يوم كنت صغيرة كان الوالد الله يرحمه كان وايد يحب السفر، وكان وايد يحب استكشاف الثقافات وتعلم اللغات. وكان صراحة يتحدث بأكثر من لغة ويستمتع في كل سفرة يروحها، سواء سفرة لحاله أو سفرة مع العمل. كان يجي ويحكي لنا إنه شو مر في هالسفرة أو شو تعلم، يلعب معانا لعبة إنه شو عاصمتها. فكان هذا الشي عندنا من الصغر، وأعتقد إنه هو حتى يعني في سفراته كان يعني يوم نروح معاه ونسافر إنه كنا نستكشف هالحضارات والثقافات. وأعتقد هذا الاستكشاف يخليك متفتح أكثر ومتقبل أكثر للاختلافات اللي تشوفها حول العالم. فأعتقد إنه الصراحة يوم كنت صغيرة يوم مرضت وكان عمري 9 سنين، كنا تو تونا راجعين من سفرة. كنا كانت سفرة حول أوروبا، بعدين مصر. وأتذكر إن حتى كانت الأعراض جدًا غريبة، كانت بطيئة، لكن المرض كان جدًا متسارع وكان يتطور بسرعة. كان بعمر 9 سنين أيوه، كان بعمر وما 9 كان سنين. عارفين حدا يشخصه يعني آمم بالعالم العربي أو بدولة الإمارات؟ لأ. يعني يوم كنا في أبو ظبي كنا نروح المستشفيات ونحاول إن نشوف شو السبب، لكن الأطباء ما قدروا يشخصوني. فالدولة ما شاء الله ما قصرت صراحة، وأرسلتني لأمريكا في عمر صغير. لما وصلنا كنا يعني كانوا الدكاترة محتارين في تشخيص المرض، وأنا بعد كنت محاطة بهذا اللوز. يعني هما ما كانوا يفهمونه وأنا ما كنت أفهمه، لكن سبحان الله هالفترة لجأت للكتابة. وأظن إن الكتابة كنت في شوي أعبّر فيه عن أشياء يمكن ما كنت أقدر أعبّر عنها لأهلي directly. ف كنت تعبري بالكتابة على هي طول. فكانت الكتابة سبحان الله منفذ لي في هالفترة. وكانت في ألعاب سبحان الله في المستشفى كنت ألعبها، اللي هي سكرابل وما إلى ذلك، كلها متعلقة بالكلمات. وأحس إن هاي كانت منفذ لي في إني أعبّر عن اللي يصير وما أفهمه. لكن سبحان الله يعني رجعنا البلاد وكملت تعليمي وحياتي. وفي البيت دايمًا كان في إنه ما كان في وايد تركيز على اختلافي. بالبيت كان في مساعدة بالنسبة لهالموضوع، هل بالمجتمع هي كان في كمان مساعدة من المدرسة مثلًا أو آمم بالجامعة كان في والّا ما كتير بوقتها؟ يوم أنا كنت صغيرة الصراحة كنت في مدرسة خاصة، لكن بحكم سفراتي الكثيرة لما أمي حاولت تسجّلني هم ما يعني رفضوا التسجيل أو ما أعرف شو كان السبب. لكن الحمد لله تسجّلت في مؤسسة زايد في بداياتها، وكنت الصف الخامس في مؤسسة زايد.
على الصف السادس هم دمجوني في مدرسة حكومية. صراحة كان قرار بدايةً كنت جدًا أستصعب إنه من مدرسة خاصة لمدرسة حكومية، من منهج أمريكي بالإنجليزي لمنهج بالكامل بالعربي، لكن ذاك الوقت كنت أشوفه شي صعب، لكن اليوم أشوفه شي نعمة أحمد الله عليها، لأنه هي زادت من قاموسي نعم. العربي، قوّت اللغة العربية عندي. صراحة وايد كنت فرحانة، يعني الفرحة شوي تأخر لكن فرحت جدًا. كل الأمور هيك بتصير عادةً لسبب، وأنتِ عندِك أيوه، إيمان كتير كبير برب العالمين أيوه كمان. طبعًا. وموضوع كتير مهم باحب أحكي معِك لأنه أنا باعرفِك متابعِك، التأقلم يلّي عندِك إياه، عن التأقلم بالحياة واللي مرقتِ فيه والصعوبات. قديش هالموضوع كان بالنسبة لإلِك مهم؟ قد إيه كان عندِك إيجابية؟ التأقلم صراحة هي قوة عند الإنسان، وهي مهارة بعد مكتسبة في الحياة، ومهارة نتعلمها، ومهارة اكتسبتها في الطفولة يمكن على ظروف مختلفة، لكن تفيدني لليوم في حياتي. فأي ظرف في أي تحدي أو أي شي يطرأ معاك سواء في حياتك أو في عملك أو في أي جانب من حياتك، إنه قدرة على التأقلم هي جدًا جميلة، وإن الإنسان دايمًا يمشي مع التغيير، لا ينظر للخلف لكن ينظر للأمام، ودايمًا لازم الإنسان يكون عنده هاي الflexibility في إنه يتغير ويتأقلم وما يكون جامد. يا ريت نورا كمان بتخبريني عن الطاقة الإيجابية. يعني اليوم بنلاقي حالنا نحن بكتير من الأوقات أي إنسان بحلقة مفرغة بسيركل إمم. بيصير يبرم. كيف أنتِ بتعملي؟ دايمًا يعني الحياة تكون يعني ما في أي شيء كامل في الحياة، والحياة تجارب ودروس، يعني لازم الإنسان يعني يمر فيها بطريقة إنه ما يخلي السلبية تسحبه لورا، بس يتعلم من السلبيات أو يتعلم من التحديات اللي تواجهه، وبعدين إنه هاي القدرة على إنك تشوف الإيجابيات حتى في السلبيات هي مش سهلة، يعني هي حتى مش مهارة كانت عندي من زمان. أنا بعد كنت في هاي الدائرة السلبية، وقعت فيها، مخي صار كله سلبي، لكن سبحان الله الله حاطني بناس يعني تحبني، تنصحني، تخليني أطلع من هاي الدائرة. نورا، كل اللي عم تحكيهم هون الأمور بالحياة اللي عم إمم. تمرق معك. عم نحكي كيف كنتِ بالبيت، كيف كنتِ بالجامعة، كيف كنتِ كمان مع الناس، كيف بتفكري بالإيجابيات وبالسلبيات، كيف. وهل أنتِ مؤمنة ومقتنعة كتير بالحوار نعم، نعم، مع العالم، مع الشباب بين بعض، لو شو ما اختلفت الثقافات والتقاليد والأديان، أنتِ مع إمم. الحوار؟ نعم، أنا جدًا، جدًا مع الحوار، مع إبقاء باب الحوار مفتوح، لأن حلو. في كل العالم من البيت، نقطة البداية هي من البيت، ثم المجتمع، ثم الأكبر والأكبر، يعني إبقاء باب الحوار مفتوح هي في مصلحة الكل. الحوار يقي المجتمع من آفات كثيرة تطرأ على المجتمع، الحوار يقي البيوت، يقي العلاقات في البيوت، في المكان هيدا السليم. صراحة نور اللي عم بيصير يعني بالحوار والناس اللي نعم، والتساوي بالعالم مع بعض موجود بدولة الإمارات العربية نعم. المتحدة. شو ناقص نقدر نعمله هيك أنت وأنا نوصله لأصحاب الهمم، يكون موجود على السوشيال ميديا أكتر، للتوعية أكتر، لنكون كل الوقت موجودين حواليه ونحضره. شو رأيك؟ رسالة إن هي كل شخص عنده وسائل التواصل الاجتماعي، هو أداة سهلة التواصل بين الجميع. آمم، اصنعوا محتواكم الخاص، اصنعوها بلغتكم العربية، شاركونا محتواكم. أي محتوى ينزل هي مادة تثقيفية أيضًا أكثر من ما هي محتوى موجود. لمّا نطلع على الغرب في كثير، كثير من المواد باللغة الإنجليزية عن هذا عالم همم. صح. هذا موضوع لكن لازم نحكي فيه. بالمقابل لما نشوف المواد اللي موجودة باللغة العربية في شح كبير بالمواد، ما في مواد، فبالتالي ما في وعي كبير. كفاية. عندنا درجة متطورة من الوعي، لكن دايما التعلم لا ينتهي. بالإعلام بتحبي مم. الإعلام،
نعم، كمان مع أصحاب الهمم موجودة على طول حاضرة. نعم، كمان بالرياضة موجودة، يعني بالألعاب الأولمبية الخاصة. نعم. هل كان في شيء خاص إليك من كم سنة لورا؟ في الأولمبياد الخاص صراحة كانت تجربة جدًا جميلة. كنت مسؤولة عن عدد من أصحاب الهمم، كنت متطوعة مع مؤسسة سدرة لدمج أصحاب نعم، الهمم في نعم، المجتمع. نعم. فكنت مسؤولة عن team معين، فكنا مقسمين لteams وأنا كنت مسؤولة عن تيمي، لكن هي بداية الأولمبياد كان تاريخ 14 مارس، فكانت الليلة اللي تسبقها كان أبوي توفى. أوه. فكان الله يرحمه. الله يرحمه، فكان لازم أقدم الافتتاحية. الافتتاحية. لكني اعتذرت. كان يعني ظرف صعب شوي ومفاجئ، ويعني أبوي كان من أكبر مشجعيني وخسرته في هاليوم. بعرف قديش كان لكن حدك، قديش وقف حدك، قديش كان بالضبط، مثقف، قديش بالضبط. كان. وكان وايد يحب إنه يشوف الأولمبياد، كان يسمع عنها فكان يبغى يشوفها بعد. سبحان الله، يعني لله حكمته ولا اعتراض على حكم الله. لكن بعد تقريبا 4 أيام قلت لأمي إني أبى أروح الأولمبياد، أبى أحضر الألعاب الأولمبية وتيمي يحتاجني. إنه كنت أفكر في تيمي، إني أنا كنت مدربتهم على فترة كم من شهر، فقالت روحي. فرحت. سبحان الله، وأنا كنت هناك يعني فرصة إني أقدم الكلمة الاختتامية. آه. ف الاختتامية بدل الافتتاحية. أيوه، فوافقت. وذاك الوقت ما كنت أعرف أي يوم بيكون. فبعدين اتصلوا فيني الجامعة إنه صدف إن حفل تخرُّجي كان نفس يوم الكلمة الختامية، فكان بعد لازم أقرر قرار، واخترت الأولمبياد. وحضرت الحفل وقدمت الكلمة الختامية. وسبحان الله كان أسبوع جدًا غريب، كان بدايته كل الناس كانوا يعزوني، وكان نهايته كل حد يبارك لي. فحسيت يعني كان جدًا أسبوع غريب، لكن الحمد لله يعني هو درس إن الواحد دايمًا يعني يتعرض لظروف، لكن لازم دايمًا يختار إنه يكون موجود.